حبايب القلب، اليوم بدنا نعمل أكلة سجق بتشهي، خليكم معي. المكونات: ملح، هيل مطحون، زنجبيل مطحون، جوزة الطيب مطحونة، حلبة، كمون، فلفل، بابريكا حلوة أو حدة، ورشة قرنفل ناعمة. وبنحط معلقة دبس بندورة صغيرة ومعلقة دبس فليفلة صغيرة، وما بننسى الثوم، وعندنا كاسة خل، واللحمة هي غنم أو فيكم أنتم تجيبوا عجل يكون فيها نسبة 10% دهنة. وما بننسى الجبنة إن كانت موزاريلا أو أشقوان أو شلل، أنا بحبها بالشلل. وهون هلا عندنا السمون. نريحها ساعة بالبراد. نقلي، نفلق السمون وبنحشي. شايفين على المنظر الحلو؟ ما بننسى جبنة الشلال. هلا بنسخن. وهلا كله صار جاهز يا غوالي، ان شاء الله الف عوافي وهنا.